اغتيال وسائق جرافة تونسي في العقد الرابع من عمره يصير منطقة وذرة في ولاية جابس، يعمل في النيجر مع مقاول تونسي في الأشغال العامة رميا بالرصاص. اليوم هم يغيروا التركيبة الديموغرافية لتونس.